تبارك الله عليكم، حطينا الرحيل عاوتاني في بوزيتو عند الزايخه الهواريه. الراجل حياي، الراجل حياي. حريشه. واحد الكاس فليو هواريه، واخا فرنسا ما تشربيش بحالنا فليو. فليو تعرفي كي داير واحد المذاق. واخا مشيتي حنا وارتينك، واخا هربتي لفرنسا دارك، حنا كل سيمانه حنا نخلص. الله يقوي الخير ويحفظكم ويعطيك ما تصنع عند ربي. عبد الله فيناش؟ وها علي فيناش؟ سلمينا على مسيو. امك الله يعطيها دعوه الخير مسكينه ويحفظها، وعلال ومحمد وكريمه اللي في فرنسا، ان شاء الله تطلع وريقتها وتجي دير لنا الشوا ان شاء الله. الله يسهل عليها مسكينه، نطلبوا ربي الله ورضات الوالدين. روح على اختي، راه ما يخليو حتى حاجه، روح. يلا تبارك الله على نايكا، راه كندرك عليهم داك الجبل اللي كان فيه منيه وطلع تبارك وتبارك. احنا دابا عاد مولي البلاد، هاد بدو راه بدو راه هذا بابو زيتون وهذا بدو وعليه. ها كليت الحرشه وما كتبقاش تعقل صافي. ايوا ضروري. شوف شنو تقول لهاد الغاشي، شنو تقول لعبد الله صاحب بن عمر؟ السي عبد الله تبارك الله عليك اودي السي عبد الله. اريدو هضر، كليت الحرشه صافي. ايوا صافي شبعنا. عجباتك؟ داك الشيء بريقل تبارك الله، حنا ماشيين مع هاد الشعبي الشوف نتاع الغابة. والهواريه شنو تقول له؟ ولي الله يعيش على ربي يحفظها ويعطيها ما تسمع عند ربي، راه مبرعنا ومخنتانا، الله يعطيها دعوة خير. ايوا كي دير؟ دابا الظلام ما راه يبان والو. ها فاتت العشاء دابا. اسمع اسمع، الصوت الجديد ولا اخر من هنا، ديك الجهة من هنا. ما عليك كيري هذيك. ايوا كاين ياكل شي بسحب تاريخ هذا راه غير جديد. وما كريت يلا. تعرف علاش ريت؟ كنشوف الكون ديال الله سبحانه وتعالى. علاش؟ والله الا ديما كنتامل الكون ديال الله سبحانه وتعالى. علاش؟ شوف دابا، شوف سبحان الله هاد الكره الارضية. دابا بغينا نصوروا ما راه يبان والو. لا دابا واحد نقول لك دور لي هنا نهضر معاك. دابا انا كنشوف هاد الكره الارضية غير كره غير وحده، خليني الكواكب الاخرين اللي في السماء، تخيل تقول كاع اللي فيهم ويدوروا في الهواء، يدوروا غير يدوروا، وتقول لي فيهم المحيطات والحجر والبحار. باش نقول لك احمد الله. لا حنا الحمد لله، اللي ما حمدوش راه طلوا شي التواجد شي ركبه. دابا راني نشوف حنا فوق كره ارضية كدور بينا وحنا نتمشاو بحال حنا راكبين في سفينة. اي دوك الناس اللي ماتوا مساكين دابا الارواح ديالهم فين؟ في البرزخ فين؟ الله اعلم اش من فين. دابا الجو اللي قلت لي دابا، واش هذا الجو، واش هذا الجو اللي زين ولا هذاك الجو اللي كان بكري مع الناس؟ ديال الجو اللي كان بكري، اش من جو بكري؟ الجو ديال بكري حق الرب العالمين، الناس كانت تدابز منها وتصالح منها في العشية، وهذا يفطر عند دادا، ياكل عند دادا، ينعس عند دا. كانوا يتاجروا بيناتهم، واحد يبغي على واحد، واحد يدافع على واحد. كان الحب بالاخلاص، ماشي الحب ديال اليوم غير الحشايه، غير الحشايه. وديال الديور واحد يشرب عند التاي والاخر يشرب عند التاي. دابا ما بقى غير ال politique والخاوي قلال اللي بقاو. راه تعرفكم المؤمنين راه كاينين في هذا الكون، والله الكون لا بقاه، راه المؤمنين لا مشادين هذا الكون، والاغلبيه تعرف دابا هذا الكون نقولوا كاع فيه 100، نديروا 1000 فيه واحد 700 ولا فيها دعوه الشر، 300 كتلقاها نقية مؤمنة كتصلي كتعبد ربي. يعني هاد الدنيا فايته. شفت حنا غير ضياف واحد الوقت هذا كان كتفوت على المقبرة دابا، ديك النهار لقيت شي وليدات يلعبوا واحد على المقبرة ديال الكديد، بنيات كيلعبوا مساكين ما عارفينش كاع بلي كاين الموت، كيقولوا هادو غير قبور. بقيت كنشوف فيهم، كنت كندير الرياضة وقلت لهم مساكين هاد البنيات كيعرفوا دوك ميتين تما، غير الرجال وغير الشخصيات وغير الناس الزينين والناس، والله قلت والله ما يلعبوا فوق. وفي هذا الشيء كلشي تما اللي ما دارش الخير تحشات له. تحشات ويمشي تما والله لا رو غادي يرجع ما يرجعش للدنيا، صافي الدنيا غادي تكمل. خاصك دير الخير علي. انا بكري دير الخير. شتي درت شي حاجة فيها الشر. خصك تمشي للعمرة. العمرة دابا نديرها، العمرة ديالي العمرة واعرة، العمرة سمون صاحبي. شوف الله ما يوفقك الله لا مشيتو، والله ما تدخلك الحج ولا تدخلك الجنة، وما يكون فيك الخير ويكون قلبك زين وبيض وفيك الايمان وكتطعم الناس وكتهلا في الناس. ياك ما صاحب تاع الحج. هذا الجو هذا داك اللي كنتو عايشين فيه بكري، واش يقدر يولي بحال هذاك الجو اللي كان بكري؟ يولي كي دابا؟ لا ما يوليش. علاش؟ لان الدنيا راه زادت وتكمل، الدنيا زادت. واش دابا الدنيا نديرو شوف فيك واش خلق ادم وفيك واش خلق الكون، واش راك فاهمني؟ الجن كان معمر الارض قبل ما يجي ادم ملايين ديال السنين. هذاك الجو ما يوليش دابا. ما يوليش اصاحبي. اللي مشاو على ربي، واش دوك الناس اللي ماتوا هما هادو ديال اليوم؟ لا ما تهضرش على الناس اللي ماتوا، انا كنقول الجو واش يولي لك الجو؟ الجو ما يولي ديال المحبة وديال كذا. لا ما كانش، ما تيرجعوا، ما عمرك تشوف داك الشيء اللي كان بكري والله ما كاين. وهادو اللي كيديروا هذا الخير في المساكين الله يعمرها، والهواري اللي كتفك الحرشه كتمتعنا بعدا وكتبرعنا، وشي ناس عاود كيعاونوك انتم الفقراء، وكاين اللي كيعاونك في خفه بحال ديك النهار الجماري مصيفط هو مليون مصيفطوا لدوك الناس ديال الحوز، زعما هذا غير مثال. يعني كاينين الناس ولاد الخير. دابا شي واحد كيقول لك ما تصورش داك الشيء، ما تبينش. قادر ما تبينش داك، خصك الله تخفي. سبحانه وتعالى كيقول لك في القران هذه القضية هذه، كيقول لك يعني اعطي جهرا او سرا، حتى جهرا زينه. علاش جهرا؟ باش الناس تشجع. الله يعطيك الرضا. هذوك كيقول لك ما ديرهاش هكا علنيا، هذوك ما كيعطيوش. عربي واش انت شي حاجة جبدو عطاك شي دور جماعة؟ ما نقولوش، ولكن كاين الناس قلال قلال. والله ما زدي على الحجاج القادر، والله ما زديه. والله الا كتلقى الناس هنا في دودو الله يعمرها دار، الله مساكين دراوش. وكاين في دودو. كاين والله ما عنده عشان الا ويجيب لك عبد القادر حاجة ويقول لك اعطيها بسبب. شحال من واحد، شحال من واحد. الناس ديال الخارج الله يعمرها دار. هذوك خلاص، هذوك هما اللي عبد القادر شكون ما كانوش ناس خارج هما. حق الرب العلي الناس فيهم الخير. وكاين قلت لك هادو اللي كيمشيو اش من حج عبد القادر، اللي يحج خصو يكون يطعم المسكين ويطعم la famille ديالو. وين كيديروا في الخفاء. كاين اللي خوه والله ما كيديها فيه حاج، والله ما كيديها في خوه، والله ما كيعطوا. لا نحلف بربي اللي خلقك. عرف واحد العائلة كانوا في الخارج جوج، واحد خوتو ردهم لاباس عليه، وواحد خوتو ردهم غبن. انا كنعرف. بصح. كاين اللي والله ما كيعتق خوه، كاين اللي والله مو ما كيصيفط لها، كاين اللي بواه والله ما كيعقل عليه لحد الان عبد القادر. حنا عايشين في هذه الدنيا وحنا عارفين كاين اللي فيه الخير وزيد خوته وعائلته لقدام، وكاين اللي يردهم مارشاليه مساكن راهم يطلبوا صاحبي. وعلاش ما زيدناش لقدام؟ وكنا شي جدي ولا شي. انت مضرب على الماكلة، غير جدي جديك عيط تصرف، عيط تذبح لك وعيط. تبقى تعيط لي وكلني اللحم وكلني. باش تدعي انت معايا. لا لا يمكن. اسمع واش باغي تقول. انا في المصلى دابا، انا في المصلى. ايوا. تلهات في المشيان. انا بغيت نمشي معاك حتى للدار البيضاء. هاي هاي. حق الرب نضربوا بالنعله. يلا نوليو العلوان يلا. سحب انت راني انا كان عندك 50 عام هذه. وتكون انت 100 كاع. انا نمشي معاك دابا وحق الرب نمشيو للعلوان يلا نمشيو. انا تشوف راني دابا. هاي هاي. انا كنت مدرب ديال الكاراتيه، انا كنت نضرب الجبال 9 كيلومتر ديال تافرنت. حق الرب بينا من الشعب حتى لتافرنت جرا، اقسم لك بالله. تلعب انت الكاراتيه والله ما تلعب قدي. حق الرب العالي نصوص. اروح اشرب امي ارواح. بسم الله بسم الله. الله يا ربي الله. هاد السقايات ديال المصلى. بقى درت نقول لك اوليدي هادشي اللي درت الله يكثر خيرك. هادشي داروا الناس المحسنين اللي كانوا يعاونوا. الناس المحسنين اللي داروها. واه اللي كانوا يصيفطوا لنا. انت جمعت. واه. بحال اللي درت انت. هما الله يقوي خيرهم، الله يجعل ربي يحفظهم، ولكن هادشي اللي درت انت راه فيه الخير، الله يعطيك ما تتمنى عند ربي. انت شوف عندنا هاد الطاقة هنايا، هاد الطاقة ديال السارج، ودايرين واحد الحاسي كبير كبير ليها. ها هو فين شوف هذه الطريقة والبومبا وال compteur ديال الضو، المهم كلشي راه مريقل. اللي بغى يشرب مياه في المصلى يجي يشرب. ها هادو السقايات نتاع ما فيناش هاد التخيل شو كاين. يلا اخوان تبارك الله عليكم والله يعاونكم وعلى سلامتكم مرة اخرى ان شاء الله.